معكم منخرطة فاطمة الزهراء. كنشكر الهلال المغربي والأطر كذلك اللي كاينين في الهلال المغربي اللي تابع لإقليم ديونا على هاد التهنئة ديال بمناسبة 8 مارس، اللي هنئونا حنا كمتطوعات ونساء وأخوات وفتيات بمناسبة هاد عيد المرأة. وكنشكر المرأة المغربية عامة، ياك كنشكر المرأة المغربية عامة، لأنها امرأة مناضلة، كنشوفوا فيها ربة بيت، كنشوفوا فيها امرأة ناجحة في جميع الميادين والمهن، كنشوفوا فيها امرأة موظفة، كنشوفوا فيها أم، أخت، زوجة. السلام عليكم. اليوم بمناسبة اليوم العالمي للمرأة تكرم الهلال الأحمر منطقة المديونة أنه يدير لنا حفل تكريم للمتطوعات اعترافا بالمجهودات ديالهم اللي كيديروا على خلال السنة خلال التطوعات ديالهم، وحنا فخورين أننا اليوم كنا من المكرمات بمناسبة اليوم العالمي للمرأة. السلام عليكم، معكم حنان العسري مؤثرة في الهلال الأحمر إقليم مديونة، وكنشكر بزاف بزاف المركز ديال الهلال الأحمر على التكريم اللي داروا لينا، وكنشكر بزاف الأمهات واللي كيناضلوا في البيوت ديالهم وفي الميدان ديالهم حتى هو، وشكرا بزاف الهلال الأحمر إقليم مديونة.